السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. السلام عليك يا من شغلت العالم بعطاءاتك، ويا من ملأت الدنيا بتلك الأطر الفكرية والعلمية والحضارية والنهضوية والتعبوية لثورتك المباركة. السلام عليك يا شهيد الله. لازلنا نعيش في رحاب زيارة الاربعين المباركة المروية عن الصحابي الجليل جابر بن عبد الله الأنصاري، ووصلنا إلى ذلك المقطع الذي يشير إلى أن جابر رضوان الله تعالى عليه اقترب من قبر الحسين عليه السلام. قال عطية: ثم مشى حافيا حتى وقف عند رأس الحسين عليه السلام وكبر ثلاثا ثم خر مخشيا عليه. جابر بن عبد الله الأنصاري كما تعلمون من كبار الصحابة الذين مدحهم النبي صلى الله عليه وآله وسلم وأثنى عليهم، ومات النبي عنه وعن قوم من الأنصار وهو راض. ولهذا نجد أن الصحابي الكبير جابر بن عبد الله الأنصاري على الرغم من أن الكثير من أبناء الصحابة خذلوا الإمام الحسين صلوات الله وسلامه عليه ولم ينصروه ولم يخرجوا معه، إلا أن هذا الصحابي الكبير على الرغم من مرضه ومن علته استطاع أن يأتي من المدينة إلى كربلاء، ونزل كما قلنا في يوم أمس بالغاضرية التي تكون هي اليوم أراضي مدينة الحسينية في كربلاء، ثم مشى نحو قبر الحسين صلوات الله عليه. أنا أقول لبعض أهل السنة الكرام الذين يأتون زحفا إلى قبر الحسين صلوات الله وسلامه عليهم: لم يكن المشي والسير على الأقدام لزيارة الإمام الحسين مختص بشيعة أهل البيت، فهؤلاء كبار الصحابة هم الذين أسسوا السير إلى قبر الحسين صلوات الله وسلامه عليه. وكما نقل في القاعدة المشهورة لدى علماء مدرسة الصحابة بأن فعل الصحابي حجة، وبأن ما يقوم به الصحابي إن كان فيه رضا لله، إن كان فيه تعظيم للمقدسات، إن كان فيه رفع للإسلام، فإن هذا الفعل سيكون حجة على الآخرين. جابر بن عبد الله الأنصاري صحابي، ولأن جابرا مشى فدليل على جواز أن يمشي الإنسان إلى قبور الصالحين، إذ أن الإمام الحسين آنذاك في يوم الاربعين بني على جسده الشريف قبر، ومن هنا مشى جابر بن عبد الله حافيا معظما للإمام الحسين صلوات الله وسلامه عليه وباكيا ومنتحبا. فالصحابة لابد أن ينتبهوا إلى هذا الموقف، لكن الغريب لم يمشي منهم أحد إلا جابر بن عبد الله الأنصاري الذي دخل حبآل محمد صلوات الله عليهم في قلبه ووعيه ووجدانه، واستطاع أن يعيش في رحابهم، فهم أهل البيت الذين افترض الله مودتهم على العالمين. وبهذا يصل لنا جابر جواز المشي إلى قبر الحسين صلوات الله وسلامه عليه، وفعل الصحابي حجة. وصل إلى القبر وثم نادى الله أكبر ل3 مرات. الكثير ممن هم في واقع بعيد عن الشيعة وعن التشيع يتصورون بأن هؤلاء الزاهرين إلى قبر الحسين إنما يشركون، لكن عندما يأتي المنصف العاقل الواعي ويقف عند هؤلاء الذين يترنمون بذكر الله، من آداب الزيارة أننا عندما نقف عند مرقد ذلك المعصوم في البدء نكبر الله سبحانه وتعالى ونقول: سبحان الله والحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا إن هدانا الله. من آدابنا في الزيارة، وبالأخص عندما يزار المعصوم بالزيارة الجامعة الكبيرة، أن يكبر الله قبل الزيارة ب100 مرة. زيارة أهل البيت عين التوحيد، لأننا عندما نزور هؤلاء العظماء إنما نزور هؤلاء لأنهم أولياء الله، ولأنهم شهداء، ولأنهم ضحوا بكل ما يملكون في سبيل دين الله وفي سبيل رفعة الإسلام العظيم. ومن هنا من آداب الزيارة أن نكبر الله، أن نذكر الله، وما ذلك الإمام إلا ولي الله الأعظم. فالمتتبع المنصف لا يجد أي نوع من أنواع الشركيات التي تكون في الزيارة كما زعم البعض، بل زيارة آل محمد عين التوحيد، لأننا نعظم أولياء الله، ولأننا نزور هؤلاء، ولأننا نقرأ القرآن عند قبورهم. وما تلك الروايات التي أتت في حرمة زيارة القبور إلا روايات يهودية سوق لها المفتي العام للدولة آنذاك كعب الأحبار الذي كان بمثابة وزير الإعلام في خلافة عمر بن الخطاب،
وهو الذي روج لها واعتبر أن زيارة القبور آنذاك بدعة، لكن النبي زار القبور. والإمام الحسين مشى من المدينة إلى مكة 450 كيلومتر ل25 مرة حافيا ماشيا على قدميه. سئل: إنك تمشي والنجائب تقاد بين يديك، هذا الموكب العظيم. قال: إنما أمشي معظما لبيت الله، وبيت الله كما يعلم المشاهد الكريم فيه قبور الكثير من الأنبياء، فلا إشكال في أن يمشي الإنسان على قدميه ويسير زحفا إلى ذلك القبر المقدس كما فعل جابر بن عبد الله الأنصاري. ثم وقف جابر أمام ذلك الطود العظيم الإمام الحسين صلوات الله وسلامه عليه وقال: السلام عليكم يا آل الله، السلام عليكم يا صفوة الله، السلام عليكم يا خيرة الله من خلقه. هذا الكلام إلى الحسين صلوات الله وسلامه عليه. آل الله، آل الرجل أي أهله وعترته وقومه وعشيرته، لكن المخصص هنا السلام على آل الله أي السلام على أهل بيت الله، السلام على هؤلاء الذين قربهم الله، الذين انتجبهم الله، الذين شرفهم الله في بيوت أذن الله أن ترفع. ذات يوم أبو بكر قال: يا رسول الله، أي بيوت هذه التي أذن الله أن ترفع؟ قال: يا أبا بكر، هي بيوت الأنبياء والأوصياء. قال: يا رسول الله، أو بيت علي وفاطمة منها؟ قال: نعم، من أفاضلها. السلام على آل الله، السلام على أهل بيت رسول الله صلى الله عليه وآله، وفيهم أنزلت العشرات من الآيات المادحة. السلام على صفوة الله، أي الذين اصطفاهم الله وانتجبهم الله ليكونوا حملة لشريعته، ليكونوا ترجمانا للقرآن، ليكونوا سفراء لله سبحانه وتعالى على خلقه وحجة على الخلق، وهم الذين ينظمون أعمال الناس، وهم الذين يحافظون على الشريعة. لاحظوا يا سادة الكرام، عندما أتت الخلافة لعلي صلوات الله وسلامه عليه لأول مرة في تاريخ العالم يتذوق الناس رغد العيش في خلافة أمير المؤمنين صلوات الله عليه، على الرغم من تلك الحروب الطاحنة التي أسسها بعض أولاد الصحابة له ومعاوية، إلا أننا لو رجعنا إلى حكومة أمير المؤمنين نجدها حكومات من الحكومات المثالية في العالم. صعد أمير المؤمنين ذات يوم المنبر وقد اعترض الخوارج على حكومته، قال: أيها الناس، ألم أوصل الماء إلى كل بيت في دياركم وفي دوركم؟ ألم أسكن كل واحد منكم في بيت؟ ألم أعطكم من العطاء؟ ألم أعطكم من الأرزاق؟ الإمام علي سلام الله عليه يريد أن يقول لهم: أنا لا أمتن عليكم، أنا خادم لكم، إنما أنا قمت بكافة الأمور التي في ذمتي، رفعت المستوى الخدمي بإيصال الماء إلى البيوت. لم يسكن أحد في بيت إلا اللهم أن يكون بيت يؤجر ويستأجر، فعلي عليه السلام يدفع أموال ذلك البيت من بيت المال. علي صلوات الله وسلامه عليه أعطى الأمثلة في الواقع الاقتصادي والاجتماعي والسياسي والطبي والديني، ولهذا عاش الناس في خلافة أمير المؤمنين بحبوحة النعيم ورغد العيش، لأنه خليفة الله في أرضه، ولأن الإمام علي صلوات الله عليه استطاع. نسأل الله ببركة الحسين أن يوفقنا وإياكم لكل خير، أن يحفظ زوار الإمام الحسين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وإلى لقاء آخر.